في هذا الفيديو هذا كنوعدك غادي تعيش معايا واحد التجربة اللي ما عمرك ما عشتيها في شي بلاصة اخرى. هذا هو الجزء الثاني ديال اجي ندوز لك الامتحان الجهوي. الفيديو الاول عاون بزاف ديال التلاميذ اللي كان عندهم الامتحان الجهوي واللي كانوا خايفين من الامتحان الجهوي. يكفي انه ترجعوا للفيديو وتقراو les commentaires، راه كلشي باين. فهذا الفيديو هذا غادي يكون بمثابة حل للناس اللي خايفين من الامتحان الوطني، الناس اللي ما عارفينش كيفاش غادي يدوز الامتحان الوطني، الناس اللي مستريسين من الامتحان، الناس اللي خايفين انهم يتبلوكاو نهار الامتحان وينساو على كلشي نهار الامتحان. هذا الفيديو هذا غادي تعيش معايا واحد التجربة اللي مختلفة كليا على داك الشيء اللي فايت لك شفتيه في شي بلاصة اخرى في يوتيوب. اللي مطلوب منك دابا هو انه تمشي لشي بلاصة خاوية، شي بلاصة ما يكونش فيها الصداع، شي بلاصة يكون فيها السقيل، وتجيب les écouteurs ديالك مهمين بزاف هاد التجربة. وكنواعدك في الاخر ديال هذا الفيديو غادي تبدل تماما على داك الشيء اللي انت فيه دابا. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله في الفيديو. عند الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. Donc دابا غادي تكون مشيتي شي بلاصة خاوية، دير les écouteurs وتكونسونطرا معايا مزيان في هادشي اللي غادي نقول لك. دابا غادي يطلب منك ترتاح وتغمض عينيك. غمض عينيك. بغيتك دابا ترخى وتحس براسك خفيف. ترخى، تنفس معايا مزيان، تنفس مزيان. دابا غادي نمشي بك لليلة ديال الامتحان الوطني. دابا بغيتك تخيل معايا مزيان باللي انت في ليلة الامتحان الوطني، اخر ليلة قبل اول نهار في الامتحان الوطني. بغيتك تخيل معايا البلاصة اللي انت فيها دابا مزيان، فين جالس، في الصالون، في البيت، خارج، هنا بلاصة انت فيها دابا. بغيتك توصف لي ديك البلاصة مزيان. اذا ما كذبتش غتكون باقي مع الكتوبه، فيك الخلعة ياك، باقي كتوجد، واخا موجد لكلشي ولكن باقي شك في راسك. شنو اللي حداك دابا؟ كاين بزاف د الكتوبه في البلاصة اللي كتقرا فيها دابا ياك، الجوينه ياك، بقيتي كتوجد تغلبك العيا وقلتي غادي نمشي الناس. بغيتك تخيل معايا دابا راسك نايض كتمشى غادي لبلاصتك تنعس. سديتي عليك الباب وحطيتي l'alarme على 5 ديال الصباح، قلتي مع راساتك باش نيت نوض نحفظ شوية بين ما نمشي للمدرسة. بغيتك تخيل معايا دابا البلاصة اللي انت ناعس فيها مزيان، تكتي في بلاصتك وكتحاول تنعس ولكن واخا العيا ما بغاش يديك النعاس، كتفكر بزاف لغدا. قول لي شنو كيدور في راسك؟ خايف يحطوا شي حاجة اللي انت ما موجدهاش مزيان، ولا خايف يحطوا الامتحان مشنشط وتبلوكا نهار الامتحان، ولا خايف ما تجيبش ديك النقطة اللي باغي وتمشي هاد التماره اللي ضبطتي في الخوا، خايف كلشي يمشي في الخوا ياك. بقيتي كتفكر وكتفكر، ما حسيتيش براسك حتى داك النعاس. هادي 5 ديال الصباح، واو دغيا داز الوقت، فك النعاس ياك، ولكن غير تفكرتي بلي اليوم الوطني وانت توقظ. الله أكبر. شوية وانت تسمع الاذان، الله على راحة. نضتي صليتي وجلستي تراجع شوية، مازال كتطلع على المواد اللي عندك في النهار الاول. بغيتك تخيل معايا مزيان المنظر فاش كتراجع، واش في كتاب، واش في ملخص، شنو كاين حداك، اين بلاصة جالس فيها. دابا وصلت 7، فطرتي، لبستي حوايجك وخرجتي من الدار. دابا كتسد في الباب ديال الدار. بغيتك تخيل معايا المنظر مزيان. سديتي الباب وبديتي كتمشى. بسم الله توكلنا على الله. الله لا واش حلوة هاد الصباح. بغيتك تخيل معايا مزيان، انت غادي كتمشى كتمشى. بغيتك توصف لي المنظر مزيان، شنو كتشوف دابا؟ كاين شي مول الحانوت حداك يكون ساد دابا ياك. انت غادي كتمشى كتمشى، شنو كيبان لك حداك؟ شنو اللي كاين على الجنب ديالك؟ كتبان لك شي شجره، كيبان لك شي مول الحانوت، كلشي ساد ياك. كتمشى واخيرا وصلت. بزاف ديال بنادم حدا ال lycée ياك، صداع بزاف بزاف د بنادم. بغيتك توصف ليا المنظر مزيان، كي دايره البلاصه، فين انت واقف دابا بالضبط؟ بانوا لك شي صحابك ولا والو؟ مشيتي تكيتي بوحدك حدا شي حيط حيت ما فيك ما يدوي مع حتى شي واحد، كتسنى غير امتى تصوني الساعه. بغيتك تتخيل معايا الموقف مزيان. واخيرا صونات الساعه، دخلتي. بغيتك توصف لي دابا ال lycée كيفاش داير، اين قاعه غادي تدوز فيها؟ غادي تدوز في الفوق ياك. طلعتي للفوق لقيتي القاعه وانت تدخل القيسم، كتقلب على الطاوله ديالك. واو، طحتي في الصف الاول، في الطاوله الاولى، جلستي. بغيتك دابا توصف لي القسم كيفاش داير، كي دايره السبوره، كي دايرين الحيوطه، شكون كاين حداك، شكون كاين وراك، اليمين ديالك، اليسار ديالك. القسم عمر ولا باقي؟ تخيل معايا القسم مزيان كيفاش داير، باش كتحس دابا. اوف، الخلعه ياك، الخلعه بزاف وال stress. خايف لا تكون نسيتي على كلشي، خايف لا تكون نسيتي على شي درس مهم ويصدق هو اللي تحط. انت دابا جالس في القسم، بغيتك تنفس مزيان. من 8 حتى 10. اذا شنو عندنا هنا؟ جبل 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 جبل. شوف البلاستيك كي داير، شوف البلاستيك واش مقطع، شوف البلاستيك واش مقطع. ما مقطعش. صونات الساعة، الوراق بداو كيتفرقوا. كتبي لي عطاك السميه ديالك هنا تحت وقع، وكتب لي السميه ديالك عطاك تما تحت وقع عليه. ها ماشي، لا كتبها في تحت هنا ولا هنا؟ لا نحاول في هذيك البلاصه، في هذه البلاصه. بغيتك توصف لي الموقف دابا مزيان، كي داير داك السيد اللي كيفرق الوراق، واش مرا ولا راجل، واش من الصف بدا به التفراق. 18 15 16 زيد 17 سي الحاج. الاستاذ كيفرق شويه، درتي وانت تلقى اي تلميذ كيعطيه الاستاذ الامتحان وجهه كيصفار. دورتك قدامك. اش هادشي يا ربي؟ الخلعة تزادت، خايف. وصلتك الورقة وبديتي كتقرا في الأسئلة. شوية لقيتي داكشي ساهل و déjà خدمتيه، بديتي كتجاوب. بغيتك تتخيل معايا الموقف مزيان. انت دابا كتجاوب على الأسئلة، السؤال الأول، السؤال الثاني، السؤال الثالث، الرابع، داكشي بحال الوطنية الأقدام، كلشي ساهل. كتجاوب كتجاوب، فرحتي شوية وانت توصل للسؤال الخامس وانت تبلوكا. السؤال في شكال ما عمرك ما شفتي بحالو، نقزتي بغيتي تدوز للسؤال الاخر هو يجيك داكشي صعيب تا هو. دزتي للاسئله الاخرين لقيتيهم كيعتمدوا على السؤال الخامس والسادس، اذا ما خرجتيهمش ما غاديش تقدر تخرج الاسئله الاخرين. بديتي كتستريسا، الضغط، الخلعه. باش تحس دابا وانت bloqué وسط الامتحان. بغيتك تخيل معايا مزيان شنو الاحساس ديالك. هنا تجمعت عليك الخلعة وال stress والوقت دغيا كيدوز، بان ليك بنادم تا وحده كيترعد. كتب ولدي شي حاجة. استاذ، راه الدرس كاع ما قريناه. ولا طفرتي يا وجهي. تبلوكيتي. اش هاد الشي كيوقع ليا سيدي ربي؟ وانا ضارب تماره، ضربت تماره ديال بصح، خدمت، تعذبت، سهرت. اش هاد الشي؟ بغيتك تخيل معايا مزيان الموقف. انت دابا مبلوكي وسط الامتحان في السؤال الخامس. بغيتك تقول لي الاحساس ديالك. تلفتي ياك؟ ضاعت بك الدنيا. واه، الوقت كيدوز شوية وانت تفكر واحد الحاجه. بحال les identités remarquables، المتطابقات الهامه، كيفاش كتعمل. في الدراسة النظرية كنا تكلمنا على معادلة تفاضليه. مجموعة الوضع البشري فيها جوج ديال المفاهيم. واش سمعتي مزيان؟ هادو هما الاساتذة اللي كنتي كتبع معاهم. انت ضربتي تماره، انت ما كنتيش كتحفظ التمارين، انت كنتي كتقاتل وكنتي كتفهم وما كنتيش كتحفظ. انا جلستي مزيان وحلفتي لا غلبك داك السؤال، حلفتي ما تضحك عليك العديان. شديتي الورقة الوساخ وبديتي كتقاتل. كاع داكشي اللي عارفو كتحطو، كاع دوك القواعد، كاع دوك التقنيات، كاع داكشي اللي عارفو حطيتيه في ديك الورقة الوساخ. الوقت كيدوز، ما استسلمتيش. بغيتك تخيل معايا الموقف مزيان. بقيتي كتحاول كتحاول، والو، ما بغاتش تخرج لك، تبلوكيتي. شوية وانت تفكر، تفكرتي فاش واحد النهار كان الاستاذ كيغوت عليكم حيت ما خدمتوش واحد التمرين، ولكن انت ضربتي عليه تماره وخدمتيه. بلاتي بلاتي، هاد السؤال هذا كيشبه لذاك التمرين. بديتي كتجرب كتجرب وانت تلقى الجواب. الله لا فرحه، الحمد لله. هنا قصتي السؤال الاخر، فهمتي ليه القالب. دزتي السؤال اللي من بعدو واللي من بعدو، بقيتي كتجاوب وكتجاوب. يلا كملتي السؤال الاخر وهي تسوني الساعة. سال الامتحان الاول. بغيتك دابا تقول لي الاحساس ديالك باش كتحس. بنادم تبلوكا في السؤال الخامس وبدا كيخرج من القسم، الا انت ما استسلمتيش، ساليتي كلشي. داروا 11 في القيس. شنو النقل عداد؟ داروا لنا بين طاولة شي 2 متر، يعني ما غتقولش. خرجتي من المدرسة ورجعتي للدار، ارتاحيتي وكملتي باقي الامتحانات وانت مرتاح وتايق في راسك، حيت فهمتي انه حتى حاجة ما صعيبة، وانه اهم حاجة هي تحاول حتى الاخر، حتى لاخر دقيقة في الامتحان. كلشي داز بخير والوطني سالا. بغيتك دابا تقول لي باش كتحس، شنو هو الاحساس ديالك فاش ساليتي الوطني، ما بقى تبعك والو، الباك سالا. بغيتك تتنفس معايا مزيان. دابا غادي ننقز بك لليلة ديال النتائج، الليلة اللي النقط غادي يتحطوا، الليلة اللي كلشي غيتسنى في مسار، الليلة اللي النتائج المجهود ديالك غادي يبانوا. العائلة كلشي كيعيط، اش دار ولدك، اش دارت بنتك، stress بزاف. بغيتك دابا توصف لي الاحساس ديالك وانت شاد ال PC وكتسنى يتحطوا النقاط. شنو الاحساس ديالك دابا؟ خايف ما تجيبش النقطة اللي باغي، خايف ما تجيبش العتبة المدرسة اللي باغي، stress ياك بزاف، كلشي كيسول اش درتي، وها لا ما تفكوا مني. شوية وانت يوصلك message دخلوا النقاط. ناري قلبي كيضرب في 90. بغيتك توصف لي دابا الاحساس ديالك وانت وصلوك النقاط وباقي ما شفتيهمش. قلبك كيضرب، مستريسي، شديتي التليفون وانت كترعد، قلبك كيضرب، دخلتي باغي تشوف. لا لا، ما يمكنش، لا ما يمكنش، ونجحت، جبت 17. ما يمكنش، لا، نجحت. التمارة اللي ضربتها ما مشاتش غير هكا، الخدمة، التعب، الإرهاق والهضرة ديال الناس، كاع داكشي ما مشاش غير هكاك. نجحت الحمد لله. الباك ساهل، غير كيكبروا علينا على والو. نجحت الحمد لله. نضتي وراسك مرفوع، كلشي فرحان. نضتي وراسك مرفوع، كلشي فرحان، والديك هازين الراس مفتخرين بك، فقستي العديان. مبروك عليك، نجحتي في الباك. دابا بغيتك تنفس معايا مزيان، شوية بشويه، حل عينيك. دابا بغيتك انا تقول لي كيفاش جاك la vidéo وباش حسيتي، واش رجعت لك la motivation. كنواعدك اذا عاودتي تفرجتي في هاد la vidéo واحد ثلاثة د المرات قبل ما دوز الوطني، غادي تصدم من راسك نهار الامتحان. هاد الفيديو خدات لي بزاف ديال المجهود، بزاف ديال الوقت، التعب والارهاق ديال بصح. فالله يرحم ليك الوالدين، ما غادي تخسر والو اذا بارطاجيتي هاد la vidéo مع صحابك. هي الحاجة الوحيدة اللي غادي تقدر تدعمني بها باش انه la vidéo توصل اكبر عدد ممكن من الناس.